السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى بالله تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال واموركم هانيه. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. كما كتشوفوا معايا هذا الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم غيتحط لكم على القناة ديالنا الاولى اللي كانت مشات، ودابا الحمد لله راه بدات كترجع. قلنا علاش ما نبقاوش نحطوا فيها ياك ما تحيا شوية. كنتمنى من الله يا رب تشجعوني ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. ايوا شكرا لكم بزاف اللي خطيكم عليا، وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشارك معكم الغديوه ديالي. راه بديت كنصب، قلت علاش لا ما نشاركش معكم. ان شاء الله ندير شوية الدجاج. راني دابا بديت كنصب، قطعت انايا البصله وحكيت الثومه، غادي نقطع شوية ديال الربيع، يعني خاص لي كلشي هنا. ندير ان شاء الله غادي نخضرها بالملوخيه، يعني شريسه قلت غادي تضيع، ما نخليوش الحاجة تضيع ولا ما نستغلوها في الوقت ديالها وناكلوها. ايوا صافي خوتي، راكم عارفين النصيب عادي، اي واحد راه عنده خير في دارو، غير كنبغيو نشاركو معكم اليوميات ديالنا. صافي ندير العطريه، صافي خد دابا نبدا فوق البوطه تشحر، وندير لها شوية الزيت وشوية الماء باش ما تحرقليش داك العطريه لما تشحر، ويطيب لي شوية ديال الدجاج. كما كتشوفوا معايا هنا درت شوية واحد جوج طريفين ديال الدجاج بركة، غير انا وسهيل، راكم عارفين غير انا وسهيل بجوج بينا في الدار، ما معنا حد. ايوا هادشي اللي كاين. ان شاء الله الرحمن الرحيم ندوز نقي الملوخية، ندير معاها واحد جوج حبات ديال البطاطا ان شاء الله الرحمن الرحيم. راني غير بوحدي في الدار، سهيل ما كاينش، راه خرج يقضي شي شغال، والله ما قلت له لا غنصور ولا ما غنصورش. صافي جيت كنصب، صافي قلت عاين نهز الكاميرا نصور ولفتكم. ايوا كنتمنى والله يا ربي نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم وتشجعوني، وهادشي ما كاين. دابا بديت الكوكوط ديالي كتشحر، ودابا غادي نلقي هاد الملوخية. بسم الله. انت كنبقى كنحيد لها هاد الراس هذا، ومن هنا شوية كنحيد لها غير شوية من هنا باش ما كتحلش. راكم عارفين الملوخية غادي خصها تجي مفرقعه. صافي خد دابا انا ساليت، باش ما انا كندير لها واحد الطريقة كنحكها بالملحه كما كتشوفوا معايا. غادي ندير لها الملحة وغادي نبقى ندير لها شوية د الماء ونحكها مزيان، عاوتاني ندير لها شوية د الملحة ونخليها هكا في الماء حتى تجي طيب، لحقاش ما كنبغيهاش انا بداك كتبقى تطلق داك السلوكه، فهمتي؟ هي كتبقى مغسله بزاف، اكثر من 10 المرات وانا نغسل فيها ونفرك. هانتوما خد صافي درت لها شوية د الماء بديت كنحك فيها، هانتوما باش هاد الشعر ديالها اللي كيكون هنا كيحيد. صافي دابا غادي نخليها شوية في هاد الملحة هادي باش تطلق مزيان داك السلوك كما كتشوفوا معايا. على ما ندوز نغسل داك الماء عاوتاني غنرجع نفركها مزيان. دابا غنرد هاد الكيسان اللي غسلهم، هاد الميلات غنرد هاد الكيسان لبلاصتهم الكرتونه، حيت كانوا عندي محطوطين هنا ودازت داك العجازه ديال البارح ما خلاتش فيهم. هانتوما الخوت شوفوا داك الخليط اللي كيتحط. انا ديما خوتي مع الملوخية كنبقى نغسل ونعاود نغسل ونعاود، كما قلت لكم ما كتبقاش كتطلق داك السلوكه ديالها بزاف، ما كتجيش في المرقه هكا داك ملعبطه. دابا غادي نخليها بداك الملحة والماء حتى نجي عاوتاني، نجي نصبر نطيب على ما يطيب لي الدجاج. عندنا عاوتاني نغسلها ونعاود نغسلها ونعاود نغسل نغسل نعاود حتى ما صافي تصفى شوية مزيان، حيت راه كما كتشوفوا راه ما بقاش فيه هذاك الشعر من هنايا. ايوا صافي، دابا الكوكوط ديالي تشحرات كما كتشوفوا. صافي دابا غندير لها مريقه نشد عليها. دابا غندوز نشوي الدجاج والفلفله باش ندير ديال البرلوك. كنشويهم غير على البوطه الصغيرة هنا، وغادي الفلفله كتشوى، غادي نمشي نطوي التصبين، ندير هنا وهنا باش الحرارة. راكم عارفين النهار دغيا كيدوز، الله يستر. الا ما خصني نشري شوية ديال الحرام ديال الهريسه، واخا راها مازال عندي، ولكن هاد المرة بغيت نديرها بطريقتي انا، حيت مسكينه الجاره ديالي القديمة، الله تحياتي ليها من هنا اللي خطيها، الله يخلي لها وليداتها ومول الدار يا ربي. صراحة الله هي اللي كانت كتصوبها لي، كانت عندها داك الماكينة بها، ماكينة ديال الهريسه كطحناها بكلشي، كندير لها انا غير كندير لها الملحة وسميتو والحامض مصير وشوية زيت البلدية. والله الا كتبقى دابا هذه من العام اللي فات هي مازال عندي، والله ما خسرات. ايوا دابا ان شاء الله الرحمن دابا نشاركها معكم، الا صوبتها دابا نشاركها معكم ان شاء الله. الخوت قال لك لاله غزاله وزاد نور الحمام. رديت الغدا كيطيب كما كتشوفوا معنا، قفلت عليها بديت كطيب. دابا فاش دخلت داك الحارة في يدي لقيت البوطه مساليه، وحتى هذا راه غادي تستهاب وسؤال ما كاينش. مقدما نمشي بعيد عليا الحانوت، مقدما نهز هذاك البوط. دابا كنعين هاد الحبات يتشوا باش نرد الغدا بعدا يطيب، باش ما يتقززش داك البصله. انا ملي يجي سؤال يعمر لي البوطه عاد نكمل شوية الفلفله والدجاج باش ندير بهم زعما. ايوا ماشي مشكل، الحمد لله اللي لقيت بعدا هذا ديبانيني شوية. يا رب غير ما يتعطلش. خوات كما كنتو معايا، الشغل ديالي في الدار راني مشطبه، راني مقاده كلشي. ايوا كما شفتوا معايا جيت نشوي الفلفله، لقيت البوطه الكبيرة تسالات، ما فيها ما عندي د الفران، ولكن ما فيها ما يحيد، كتبقى حيد من هذا يعني. ما دابا مازال الحال شوية، الا جا سهال مش عمر لي البوطه هي هذيك، راني غنكمل شوية ديال الفلفله والدنجال. ما جا شي بكري ماشي مشكل، هي كطيب. الا شفت حتى البوطه الصغيرة تسالات غادي نحيد البوطه الصغيرة نمشي نعمرها، ما الكبيرة مقدمه نهزها، والله ثقيلة عليا. والحانوت راه جاي في الشنطي لهيه، يعني ملي سكننا في هاد الدار صراحة الله سويل هو اللي كيعمر البوطه، ما كنعمرهاش انا. دابا بغيت نحيد عليا هاد الحويجات باش ما سمحوا لي اخوتي على الصداع، الا سمعتو شي صداع كاين هنا شي كيصلحوا شي حاجة ما عرفتش شنو هنايا كيصلحوا في الطريق. راكم عارفين اخوتي احياء شعبية هكا كتكون. والله الا ياك عاد صبنتو البارح، والله دابا راه عاوتاني نزل حتى الغدا ان شاء الله غادي نصبنو باش ما نبقاش نخليه يتجمع عليا ابدا. دابا ناخد دابا راه سادس هاد الحوايج غندير بالشبكه، غادي نمشي نردهم لبلاصتهم كل حاجة في بلاصتها، الحوايج ديال سهيل بوحدهم الحوايج ديالي بوحدهم. ايوا هادشي اللي كاين. سهيل هو جربي قبل المرض البوطه. ندخل كنعمل البوطه. ولا نصور. ما خليش يدخل الشعاع. مع قليله كطيب السريله. دابا كنحطو طابت. راه طابت باش نجيب الخضيره نطهميها. هانتوما هنايا عندي بطاطا وسميتو بطاطا وهادي ملوخية. رجعت ايامات زمان كنطيب حدا باب الدار حيت عندي الكوزينة هنا وال couloir هنا. شحال هادي راه كانوا الناس كيطيبوا غير على البوطه الصغيرة وراه مازالين مساكن. حنا دابا البوطه الصغيرة كنخافوا منها الصراحة، ما كنخافش منها، خوف من الله. الا كانت غتكتب عليك شي حاجة راه غتكتب، المهم كتنفع، حيت ديما عندي عامرة كنكونوا خارجين شي بلاصة ولا شي حاجة كتنفع. هي دابا تسالات البوطه الكبيرة، انا لقيت هادي كما كتشوفوا معايا، ولا خوتي مازال ما شويت لا دنجاله حتى شي حاجة. ندير شوية المريقه، هانتوما خوتي دابا غادي نشد عليها لحقاش الملوخية وبطاطا دغيا كطيب، غير يجيب لي سهيل البوطه غادي نرد الكوكوط ليه. وهنايا كان راني بعدا وجدت مطيشه ودرت لها العطريه، خلطتها والبنات ما نعرف واش غنديرها ولا عرفتني نخليها حتى الغدا. دابا الغديوه ديالي راه طابت، ندير دابا الزعلوك. غادي دابا نجري عليه غنمشي الحال وغادي نخرج نتسخر. نتمنى الله يا ربي يعجبكم الفيديو ديالي وتقبلوا عليا. خوت الغديوه ديالي هي وجدات، وغادي نتغداو. دابا مشى عليا الحال والله، عرفتي تبرزبط العقل ديالي. عيطات لي اختي والوالدة ديالنا شوية مريضه، الله يدير شي ساوي في الخير. دابا نحط الغدا بالزربه ونمشي نحل المحل سوال، عاد غندوز نطلع زعما عند الوالدة ديالي. هانتوما المرقه ديالي جات يا سلام. قولوا لي انت ديما يا سلام مزيانه يا مزيانه، حتى شي نهار ما جات شي حاجة خايبة. هاد راه طابت بزاف هاد الملوخية، كي ماشي مشكل تجي طايبه حسن مزيان، شنو ما ضرناش في المصران. شي دابا غادي نتغداو. هانتوما كما كتشوفوا ملوخية وشوية الزعلوك وشوية الزويتنات الله يجعل البركة. خوت كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ هانيين بخير؟ العينة صوبتنا غدا الله يسخر فيها والله يحفظها. وانا مشيت للبوطه هاك، شوف انا جيت في الباب لصقت ليا البوطه، سالت لي على حراب ديت الكوكوط سالت. تسنى غير سؤال فوقاش يجي، قول يا ربي حيت انا ما عمري عمرت البوطه باش نعرف واحد بحال انت بغيتي تسكن هنا 12 سنة ولا اكثر، ولا شي 14 سنة حنا ساكنين في القلعة، عمرني عمرت لها البوطه هاي. انا اللي كنمشي نعمر والله. جينا هنايا نهار اللي جيت هنا عمر ما عمرات، انا اللي كنعمر. بعيدة عليا خوتي، واش انا نهز البوطه من راس الشاطئ حتى للدرب، بزاف عليا. وهنا ما كاينش اللي غيهز لك، تما الدراري ديال القلعة كان مول الحال هو اللي كيهبطها لي، كنطلع خاوية وهو كيهبطها عامرة. ايوا هادشي اللي كاين دابا الدليكات في سهيل. لا ما نديرو، النية هي هذه. انا جيت قالت لي سير عمري البوطه، قلت لها بسم الله اش غندير؟ ما عندي ما ندير. ضروري ما عندك ما دير. واعلى حاجة عندي في الدار هي البوطه. عرفتي علاش؟ حيت كتسالى في الوقيته اللي كتكون سبحانك الله العظيم نافض، حتى هي حافظه، اقسم بالله تا البوطه حافظه الوقت فاش كتكون مقرد عليها كتصور ملي كتكون عندك الفلوس دايرة وداكشي. وكيتخلطوا عليك، كتسالى البوطه، ملي تسالى البوطه هي جات الورقه، ياك جات الورقة ديال الماء ديال الضو ديال الضو هاد الصباح. الصباح هذاك الاستقبال هذاك. انتما شوفوا ملي كان خارج حليت الباب الورقة كطيح. باش عرفوا الصباح كي داير. على الصباح انا خارج نلقى شي عمر الفلوس ولا شي الذهب ولا شي حاجة، عمرك تلقى، ديما خصك غير تخلص. باش حليت الباب طاح الورقة جات ديال الضو. الورقة ديال الضو نصبت تسالات البوطه. دابا عاوتاني منين غنمشي ندير شي حاجة؟ خارج اسمع، خارج ورقة ديال الضو داخل البوطه تسالات. يلاه بقى انت بحال عاوتاني المشى. غدا عم الله شنو تسالى الزيت ولا شي. لا غدا نصبح ناعس ما غنفيقش. انا اللي غندخل الكوزينة نقول لك راه ما بقاش سهل داك الشيء. ولا غنسافر ما غنرجعش. وشحال ما جلستي شحال ما سافرتي ترجع لدارك. لا اله الا الله. لكن الحمد لله الحمد لله ماشي مشكل، ماشي خسارة فكرة. لا اله، نهز البوطه نهز الدنيا نجيب ال matériel. ايوا الدنيا هي هذه. واش نجيب ال matériel؟ لا بلاش. نجيب ال matériel، ال matériel ديالي. ال matériel ديالك غير لا تجيبهمش. الله يبغيهم. نهز محفر وندير اللي بغيت. هذه شنو بغيت؟ هذه البوطه ريبوها. الدار ماشي ديالنا باش نريبوها. هو المهم تكون دارنا ونريبوها كيف ما بغينا. وما يقبلونا خوتي، مرة كيهرب من ال réseau كيفت لنا الفرخ. واصبروا معنا وصافي، هذا ما كان. الله يحفظكم والله يسعدكم والله ينوركم اخوتي، ونتمنى ما ديما تكون في احسن الاحوال، والله متعالى يرزقكم كل ما كتمنوا في الدنيا وفي الاخرة اخوتي. يلا خوتي تهلاو في راسكم، وشكرا لكم بزاف اللي خطيكم علينا. نتمنى من الله الغديوه ديالي تعجبكم وتقبلوا عليا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وبسلامه عليكم. اعانكم الله.